Bonjour à tout le monde. اليوم غنخدمو شوية على لاجون دو غولي. إلا بقيتو عاقلين كنا درنا دابور نذكركم بلي زيتوندي اللي كنا درنا في دي ان اس في دي اتش سي بي باردون. تمشيو من ديماغي لدي اتش سي بي. فوالا كنا درنا دو بول 1 et بول 3. بول 3 كنا درنا فيها ان بلاج وكنا درنا فيها اون ادريس اسكلو. لادريس اسكلو يعني واحد البلاص نتايا بحال كديرلو اون ريزيرفاسيون. يعني الا جاو بداو سميتو الا يبداو يتافيكطاو لي زادريس لي كليون نورمالمون يبداو من 21. البروبليم اللي توقع هو انه نوريكم واحد الشيما، ما تخلعوش من هاد الشيما راه نورمال. هنايا عندنا ان سيرفر دي اتش سي بي ياك. دابا هو لوجيكمون اصلا منطقيا لوجيكمون اعطيه غير اللي حداه، يعني لي فوازان اللي حداه، يعني هي هادو اللي حداه اللي تيعرفوهم. يعني انه خصنا يعني البروبليم اللي تيطيحوا فيه في لي زونتربريز انه كل سيت خصهم يعطيوه، خصهم يشريو له واحد سيرفر دي اتش سي بي. يقدر يوقع واحد ديكالاج ما بين ان سيرفر و ان اوتر سيرفر دي اتش سي بي. داكشي علاش فكروا انهم يديروا ان اجون دو ريلي اللي نورمالمون كيتحط في لي روتور. وشنو كيدير هاد لاجون دو ريلي؟ بحال كيكريي واحد بحال اجونس ديال سيرفر دي اتش سي بي، باش كتكمل ديك الكونيكتيفيتي ما بين سيرفر دي اتش سي بي وكليون دي اتش سي بي. الا بقيتو عاقلين اول حاجه كتوقع هي ان كليون كيصيفط ان ميساج و تيصيفط ان ميساج برودكاست. وشنو تيدير ليه الروتر؟ تيحبس ديك لي ميساج برودكاست. دونك خصنا ضروري اجون دو ريلي بحال هو كيفتح له الباب وتيقول له يلا دوز ديك البرودكاست وقلب على السيرفر دي اتش سي بي ديالك. فوالا نرجعوا لهنايا. نديرو الكونفيغوراسيون ديال لاجون دو ريلي. نمشيو لجيستيونير دو سيرفر. نعطو ان بو. فوالا تا هو تيتعتبر من لي غول، لحقاش شنو قلنا لي غول تيبدلو في الريزو كامل. وديجا حنا درنا الروتاج بحال تعرفوا انه دي اتش سي بي ما يخدملكش بلا روتاج. باردون ديجا حنا خدمنا هذا. كنمشيو لديماغي، كنمشيو باردون واحد القضيه الا لاحظتوا درت واحد ان فوت، هو انه هذه ديما عقلوا عليها. باردون نرجع لهنا هاد الشيما هادي. فوالا هنايا مستحيل امبوسيبل يكون واحد السيرفر فيه دي اس بي ما يمكنش دير فيه نيت لاجون دو رولي. دونك اللي حداه كدير فيه لاجون دو رولي هو اوتوماتيكمون كيتكلف بلي زوتر كاملين، بلي زوتر لان كاملين. دونك هنايا نديرو لاجون دو رولي عمرو ما تيكون مع السيرفر اللي فيه دي اتش سي بي نيت. دونك نديرو لاجون دو رولي في السيرفر 1. سمحوا لي كاين واحد البروبليم هنايا. بون كان وقع ان بروبليم جات الميزاجور على غفله. دونك فوالا سي فوالا السيرفر. هاد السيرفر هذا بحال اللي قلنا هو اللي نديرو فيه لاجون دو رولي. لحقاش شنو قلنا انه ما يمكنش ان سيرفر اللي فيه ديجا دي اتش سي بي دير فيه لاجون دو رولي. انا ديجا باقي عندنا الريب ديجا لي ميساج هادو لي ميساج انفويي هما هادوك لي ميزاجو اللي قلت لكم كيمشيو. المهم نكملو. تنمشيو جينيرال، كنمشيو ان نوفو بروتوكول دو روتاج. واحد القضيه لاجون دو رولي كتعتبر من لي زاكسي ديستونس، يعني كيمكن لك انك دير ان اكسي ا ديستونس، يعني دي اتش سي بي كيدوز ميم برانسيپ. فوالا كنديرو لاجون دو رولي دي اتش سي بي. فوالا ها هو هنايا كنديرو نوفيل انترفاس. نديرو الانترفاس ديالنا نديروها
فوالا نديرو هادي اوكي. هنايا كنمشيو بروبريتي وكنعطيو لادريس ديال السيرفر. الا كنتو بقيتو عاقلين على لادريس السيرفر هي هادي. اطون لادريس السيرفر 3 ولا 2 1. فوالا نديرو ابليكي اوكي. نمشيو لهنا ندير نوفل انترفاس ندير اللان ديالنا اوكي. فوالا دابا اون فا اسيي نمشيو ديماري نمشيو بانو دو كونفيغوراسيون نسيو في كليون حتى هو ديماري بانو دو كونفيغوراسيون. يزرب فيهم هو يكون الاول. سي بون بون كان ان بروبليم في لو كليون. بون نرجعو في الاول نتيستيو. هذا هو السيرفر ديالنا دي اتش سي بي. نشوفو الكليون اللي حداه. ولا بقيتو عاقلين كنا درنا واحد الادريس اسكلو يعني نورمالمون خصو يبدا وعطينا ادريس ريزيرفي. دونك نورمالمون خصو يبدا لنا من 22. الادريس تاعي خصها تكون 22. نديرو اوبتوني اون ادريس اوتوماتيك نديرو اوكي اوكي. نمشيو للسي ام تي نديرو اي بي كونفيغ. نورمالمون شنو قلنا خصها تعطى 22. فوالا الا بغيتو باش تعقلوا رجعوا للفيديو 2 اللي كنت هضرت فيه على دي اتش سي بي وعلى لي زيتوندي. ها هما لي زيتوندي اللي كنا درنا نرجعوا ليهم. فوالا هنا كنت درت البول. ها هي لادريس اسكلي درت فيها 20 ودرت واحد الادريس ريزيرفي. ما عقلتش فين حطيتها. بون نرجعو نمشيو للكليون الاخر يعني هنا فين تكون الخدمه ديال لاجون دو رولي. دونك الا كان دازنا لاجون دو رولي نورمالمون خص هذا يعطيونا من 10 ابتداء من 10 لحقاش ما درتش فيه ليسكلو. الا بقيتو عاقلين ما درتش فيه لادريس اسكلو يعني بحال ادريس ريزيرفاسيون كتاخد بواحد البلاج كتخليه بحال ريزيرفي. المهم نديرو اوكي. نمشيو للسي ام تي نديرو اي بي كونفيغ. نورمالمون شنو قلنا من 10. دونك فوالا ها هو 10 وتعطينا الاوبسيون باسريل والماسك. المهم هادشي اللي كاين. بروشين فيديو ان شاء الله يكون على لوطاج ستاتيك. السلام عليكم.